فيصل مصطفى يكتب: عبد الناصر حاضر في قلوب المصريين. مقال كتبه في الأخبار المسائي. تمر علينا الذكرى 54 على رحيل الزعيم جمال عبد الناصر، أحد أعظم القادة في تاريخ مصر والأمة العربية. عبد الناصر لم يكن مجرد رئيس أو زعيم سياسي، بل كان رمزا للأمل والتغيير. رحل عن عالمنا في 28 سبتمبر 1970، ولكن حضوره لا يزال قويا في وجدان الشعب المصري والأمة العربية، وكأنه لم يغادرنا إلا بالأمس. عبد الناصر يمثل نموذجا نادرا في القيادة، فهو من القادة الذين يظهرون مرة واحدة كل عدة قرون. قاد مصر وأمته العربية في معارك عديدة من أجل الحرية والاستقلال، وحقق انتصارات باهرة قلما تتكرر. إن سيرته العطرة لا تزال حية في الذاكرة الجماعية، وستظل كذلك لمئات السنين القادمة، لأن إنجازاته الضخمة ما زالت تؤثر في حياتنا حتى اليوم. لقد أسس دولة قوية ذات قاعدة صناعية متينة، وترك إرثا من المشروعات الكبرى مثل بناء السد العالي الذي يحمي مصر من الفيضانات ويوفر الطاقة الكهربائية. قاد عبد الناصر ثورة شاملة في مجالات السياسة والاقتصاد والمجتمع، وأعاد لمصر قوتها وهيبتها. تمكن من بناء 1200 مصنع، مما ساعد في تحويل مصر إلى دولة صناعية كبرى، واستطاع أن يقود حركات التحرر في العالم العربي وإفريقيا وآسيا. بفضل رؤيته الجريئة، أصبحت مصر زعيم الحركة عدم الانحياز التي مثلت ثالث قوة عالمية في مواجهة القوتين العظمتين، الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي. كان عبد الناصر رمزا للعدالة الاجتماعية، إذ قدم حياة أفضل للفقراء والمهمشين. ورغم أنه قاد مصر في أوقات صعبة مليئة بالتحديات، إلا أنه ظل ملتزما بقضايا الشعب المصري والعربي. رغم كل تلك الإنجازات، عاش عبد الناصر حياة متواضعة. مات فقيرا، لا يملك من الدنيا سوى معاشه وبعض الملابس المصنوعة محليا، وحتى المنزل الذي كان يسكنه كان مملوكا للدولة وليس ملكا شخصيا له. كما ساهم عبد الناصر في نشر الإسلام وتعزيزه، فقد تم في عهده بناء أكثر من 11 ألف مسجد، واهتم بتطوير الأزهر الشريف ليصبح منارة علمية وثقافية تجمع بين الدين والعلم. بفضله استطاع الأزهر أن يخرج أجيالا من المثقفين المتدينين الذين ساهموا في نشر الوعي الديني داخل مصر وخارجها، خاصة في إفريقيا وآسيا. على الساحة الدولية، تمكن عبد الناصر من تعزيز مكانة مصر كقوة كبرى. كان أحد الزعماء القلائل الذين ناطحوا القوى العظمى بعد الحرب العالمية الثانية. إن الحديث عن عبد الناصر لا يمكن اختزاله في مقال أو كتاب، فهو شخصية فريدة تحتاج إلى مجلدات لسرد إنجازاته وتأثيره على مصر والعالم العربي. في ذكرى رحيله نتوجه له بألف تحية، ونتذكره كقائد عظيم قدم كل شيء من أجل وطنه وأمته. سيرته ستظل خالدة، وذكراه ستبقى نبراسا يضيء درب الأجيال القادمة. تماما كما نتذكر صلاح الدين الأيوبي وسيف الدين قطز وغيرهم من عظماء التاريخ العربي والإسلامي. في هذه الذكرى نؤكد أننا على دربه سائرون، وأننا لن ننسى إنجازاته وعطاؤه الذي لا يزال يلهمنا، ونترحم عليه كرمز للوطنية والعروبة. كتب المقال وقرأه عليكم وأعده للنشر فيصل مصطفى.